أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة عبس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس عبس وتولى وتولى عبس وتولى أن جاءه الأعمى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه ذكرى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة
كرام كرام بررة بررة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره ما أكفره قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم السبيل يسره صدق الله العظيم.